استقبلوه محمد العربي المازني. واه شيخ، اما على فكرة مش جاي نشجع في Coupe d'Afrique، راني شي Coupe d'Afrique، جاي نشجع في الحكومه. والله مع بعضنا، العب يا الحكومه، ان شاء الله زينه، القصبة قصرهم لينا، جبال نغنوا شي عزيز علينا، جبال نغنوا شي عزيز علينا، جبال نغنوا شي عزيز علينا، جبال نغنوا شي عزيز علينا. أوه. والله جو برجولي. قبل كنا شيخين بالكورة ومغرومين بالكوره، تو ولينا مغرومين بالسياسه. فما حتى فرق بين الكورة والسياسه. الجوارات يكوروا بالكورة والحكومة تكور بينا، فما حتى فرق. ولا فما حتى فرق. شنو الفرق؟ ما فما حتى فرق. مثلا جماعة الكورة كي ضيعوا partie ولا درا شنو، يقول لك الريح ضدنا ورطوبه. الحكومة كي مثلا ما تصير الحكاية تقول لك حمل همامي، ضربات، كمال طيف. هذيك هي، ما عندنا حتى فرق. شنو؟ جوارات ما يعرفوش يحكيوا، حتى الوزن. واحد قال لك عندي dédicace في ركبتي، والاخر قال لك له راس المالي جبان. ايش ما فما حتى فرق. اقول لكم راهو معانا حتى فرق. شنو؟ جواري ماركي بونتو يقول زيدوني في الشهرين، هذا يعمل فصل في مسود وقال لهم زيدوني في الشهرين. قلت لكم راهو فما حتى فرق. خليهم مع بعضنا. العب يا الحكومه، ان شاء الله زينه، القاصبه لك سرهم لينا، جبال نغنوا شي عزاز علينا. ولا normal ولا شيخين عاملين جو. ما عليها الحكومة شوية قليب بركه، روح شوية قليب، خاطر ما صحيح التشكيلة هكا شطر تاع الحكومة معناتها محترفين والاخرين منحرفين. ما يصيرش معناتها بالقليب بيحاول. bon فما باش ما فما فرق راهو بين الكورة والحكومه، فما فرق. الفرق شنو؟ اللي كانوا الجوارات بتاعنا نحن كي يربحوا يبداو يضيعوا في الوقت، هذوما خاسرين ويضيعوا في الوقت. مش normal. وشنو اخر؟ مثلا تقعد الجوار يكوروا والاخرين على البنك، هذوما ما همش على البنك، هذوما فلوسهم في البنك المركزي. وتوا كما قال شكسبير، شكون عمل الثورة؟ الشعب. وشكون حارق روحه؟ البوعزيز. وشكون ربح؟ النهضة بيحن، النهضة بيحن، النهضة. وشكون ربح؟ النهضة. وشكون؟